السلام عليكم، وياكم محمد من قناة حمود شو. اليوم فيديو هو تحدي الضحك، هو فيديو مشترك. فواحد تحداني ب5 فيديوهات هي الضحك، زين، اساس انه لازم اشوفها وما اضحك، واذا ضحكت اكو عقاب. خل اشوقكم اكثر واقول لكم العقاب هو يا اما هو طبعا خيرني بين اثنين ولا لازم اختار واحدة. العقاب الاول هو انا احط مكياج، زين، واطلع بالشارع اتمشى بالمنطقة كاملة، او البس ملابس بنات، او يعني بدون ما احط مكياج يعني، زين، واتمشى بالشارع. فانا اكيد يعني ما يصير، يعني اصلا اول شي تشبه بالنساء ثاني شي شو العقاب هذا؟ يعني ان شاء الله ما اضحك، يعني احاول صدق صدق ما اضحك، فحتشوفوني شوي معبس بس يعني يلا. فنبدأ بأول فيديو. يا خطية، زين شو الفيديو يعني؟ يا ما عنده brake، خطية. انا اخذها من اساليب ثانية حتى ما اضحك يعني. زين انا اشوفها من الموبايل يعني. خطير الولد. مشكلة ضحكة المصور هي أكثر شي تضحك، يعني واحد لازم صدق صدق يقاوم. يعني أخذها من منطلق سخافة ويجي حتى ما أضحك، يعني شو أسوي؟ زين وبعدين يعني خلينا نشوف أبو الحصان ايش دا يسوي. اوف خطية، ترى ما يضحك يعني. شوف هذا ابو الحصان الثاني، يا خطية ايش بيهم الحصون اليوم. okay خلص الفيديو الاول، الحمد لله ما ضحكت. زين نروح للفيديو الثاني. يا خطية شو اللي يضحك بالموضوع يعني، على اساس انه فيديو مضحك. ايش في هذا؟ okay الحمد لله ما ضحكت على الفيديو يعني. اروح على الفيديو الثالث. هذا تقريبا شافه يعني تنفجر هسه المفروض يعني. اي صح انفجرت بالضبط. خطية شلون فز، فزة قوية. ما راح اضحك حتى ما اسوي العقاب يعني. زين سؤال، هذا هسه ما حس انه اكو شي يعني حط على ايده او شي، ما اعرف. okay ننتقل للفيديو الرابع. زين شنو المشكلة يعني؟ يا خطية شوفوا هذا الله يساعده. يا ايش راح يسوون؟ لا لا لا. يو جريدة زين ممكن يصير حريق يعني. شنو؟ مو فتشي حلو يعني، مو فتشي يضحك. على اساس شبح يعني، ما يضحك بابا. ما راح اضحك، لا تتخيل مني انا اضحك يعني. نروح على الفيديو الخامس والاخير وان شاء الله ما اضحك يعني. شنو؟ شو السالفة؟ أساس حية يعني. شلون صيح. خطية شلون خاف. ترى الحية ما تخوف للعلم، يعني احنا كنا اساسا نخاف منها، بس هي ما تخوف. خطية شلون فز. okay، خلص الفيديو الخامس و yes، ما ضحكت، ماكو عقاب، ماكو شي، الحمد لله. يلا خوش. زين، ملاحظة صغيرة، اكو صار اكثر من واحد يسألني نفس السؤال: انت من وين؟ وانت عايش وين؟ وكم عمرك؟ وليش ما تحكي عراقي عدل؟ okay، اول وحدة، اول اجابة يعني انه ليش ما احكي عراقي عدل. اذا احكي عراقي عراقي صدق يعني ما راح يفتهمون الا العراقيين، واذا قليل من الناس جنسيات ثانية حيفتهمون. زين، اني الحمد لله اكو كومة كومة من جنسيات انه تباوعني، اكثرها العراقيين، الحمد لله ما عندي مشكلة. زين، بس انا احاول احكي بلهجة عراقية، زين، بس شوية بطريقة انه اكبر عدد من جنسيات ممكن ان تفهمها يعني. والسؤال الثاني اللي هم تكرر اكثر من مرة يعني، أنا وين، من وين، من وين؟ أنا من العراق ومن بغداد بالضبط يعني. وساكن وين؟ ساكن بالإمارات بالشارقة. زين، والسؤال اللي شقد عمري؟ عمري حاليا 14، بقي كم شهر وصل 15 يعني، بس 14، ما يحتاج أكبر نفسي يعني مثل بعض الناس، يعني عادي تقبل الموضوع يعني، شنو يعني. okay، ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، ومثل ما تشوفون هسه على الشاشة مبين الانستغرام والسناب شات مالتي، وهم يعني ححطه بال description جوا. ولا تنسون اذا عجبكم هذا الفيديو تحطوا له like، واذا همينه تشتركون بالقناة اذا انتم ما مشتركين، واذا عجبكم هواية صدق هواية سووا له share، ومع السلامة.